الالف طار. شو تريدين؟ ريزو. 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 ريز شو اسمه؟ بابا، ريزو. ييزو، ايه. يا جي. انا متابعتك. هسه شو استفاديتي؟ هي ها وقفتونا على هذني؟ ها؟ يلا حفظك ان شاء الله. ها. والحسين رحنا والرقية مشينا ما شبعنا من الهدية. هذا فياية. فييح. هذا مصطفى لوي. يا الله، اليوم الثاني متجهين وين؟ كربلاء. بضيافة ابو حسين، طبعا ما قصرت علاوي، الورد، الذهب، الله يحفظك ان شاء الله. ها ها، تعال تعال تعال، هذول الجهاله المعدلين، طبعا احد متابعينا، الله يحفظكم. تعال تعال، بتنا يمهم اليوم وما قصروا بالضيافه، بارك الله بيكم. ان شاء الله من تجون لبغداد نخليكم هنا. بعد روح. فدوى قلبك هذا. vlog الجزء الثاني من سفرة نصف السنة إلى كربلاء المقدسة. وين الاتجاه هسه؟ إلى كربلاء. الى كربلاء المقدسه. افلح ونجا من صلى على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. هنا انطلقت القافلة، ابقوا ويانا. أما خذني بيدك يا ام الحسين، ضايع جيت وحزنك وطن، طالب حنانك يا زهراء من كل خوف بهذا الزمن، انتي ام كل الوجود، انتي مو بس ام الحسن، ام ابو الفضل تقدم. هاي الدلة تكفي للزوار كلها، القهوه ما تخلص هي للزوار. اي. تخلص الزياره وهي ما مخلصه. هاي اظل لها سنتين، لا مو سنتين، اكثر. شو سكته؟ خلنا نشغل المسجل احسن. لا بابا، ما يحتاج. ها. احنا نقرا لطمية كلنا واحنا نقرا. يلا قرونا بقى. يا هي نقرا مالتنا. لا. ها. قرونا مال واحد من الروادي. لا، خلينا نقرا مالتنا، يلا يلا. قبل الحسين رحنا والرقية مشينا ما شبعنا من الهدية، قبل الحسين رحنا والرقية مشينا ما شبعنا من الهدية، أخذنا وياك الكاظم نزوره، أخذنا وياك ما تهمنا الخنكورة، نريد نروح للكاظم بعد وياك، خل نشبع ضرب يا بابا نترجى، ايد بيد خل نطلع سوية، ايد بيد خل نطلع سوية، قبل الحسين رحنا والرقية مشينا ما شبعنا من الهدية. الله با، هذا الشارع ايش قد حلو، شوف هاي ايش كبراتها الراية، ما شاء الله ايش قد حلوة هاي الراية. الله فكم هذا البايسكل ايش كبره، هاي بس العمالقة يسوقونه. وهنا مثل ما تشوفون وصلنا لبوابة كربلاء المقدسة. بابا، مو عندهم صيف شو، واحنا عندنا شتاء بغداد. غير مناطق جنوبيه واحنا مناطق وسطيه. اخذكم لاربيل وتشوفون الثلوج. الله. آه. دليتي. طبعا خطيه هذا الولد من تل عفر وذب علينا مي بالقوه، يلا طيته الف ما رضى، ذب علينا 4 النوم. والله العالم طيبين، الحمد لله والشكر على هاي المحبه، والله يديم المحبه ان شاء الله. شو تقولين فطومه؟ فطومه حلوين المتابعين لو لا؟ ايه اكو. ها؟ اكو حلوين؟ إيه. اكو مرات يضوجون فطومه خطيه، حسون مرات يضوجونه بالمدرسه. هسه شوف ايش قد حلوه المحبه مال المتابعين، باسلوب حلو، احلى من المتابعين اللي اسلوبهم شويه مو حلو. احنا نترجى من المتابعين كلهم يصير اسلوبهم حلو مثل هذا الاسلوب. ويا رب ان شاء الله النجاح والموفقيه لنا، ونقدم لكم اشياء كلش حلوه. هسه بعدنا ما واصلين كربلاء. هاي شنو النساتين؟ هسه بعدنا ما واصلين كربلاء، ما بقى شيء. هسه احنا تيل 697، ما ظل شيء ونوصل كربلاء. ابقوا ويانا وخلينا نشوفكم ال vlog، باقي ال vlog من نوصل كربلاء. هاي الراية صاير فيها بابا بابا، بس والله كبيرة هاي. ايش قد تتوقعون بابا هاي الراية ايش كم متر؟ 70. 70 متر شنو؟ بيت هذا مو رايه. 10 متر. 10 مترات، حلو. وانت شويقه؟ 30 متر؟ لا هواي، اقرب شيء ل10 مترات تقريبا، هي بها 5 متر مربع تقريبا. شباب، اللي يعرف هاي الراية ايش قد قياسها يكتب لنا بالتعليقات. شو تقولين فطومه؟ الراية. لا، الرايه هي المربعه مالتها، ايه المربع مال الرايه. بس هي 5. 5 مترات مربعه، وانت حسوني 10؟ ايه. شباب، اللي يعرف هاي الراية ايش قد مربعها 15 طول. يكتب لنا بالتعليقات. لا 15 لا بابا، هاي طول اكثر اكثر. الله، ما شاء الله، شوف هذا التمثال ايش قد حلو على شكل قرآن. حسوني، شوف هاي الشمسية مال العملاق المساع كان يسوق البايسكل. هي شنو يا بابا؟ ما وصلنا الكربلاء؟ شو وقت نوصل الكربلاء؟ بابا، حارة، شغل لنا التبريد. صار تدلل. بابا، كنا على اعلى. وهذا التبريد شغلنا لكم اياه وتدللي. هسه بعد ماكو بابا. جام. بلا بس هيك شغلته. بس ناصي خليته، مو عالي حيل، لا تنشلون. اي بابا، بلا شغلة. يلا هسه لطمية. كسرني يا ليالي الجروح. وريت المصاب. ها بابا، ها. وموت غريب. بغيت العجل. ونعم الأمير. جاتني الألم وسمع بعتبة الخيم. يناديني. يا نعم الوكيل. رضيت الوجوه، حبيبي حسين، حبيبي حسين. رضيت الوجوه. بس احنا ذيك المرة جينا منه. ايوه 288. هذا الفندق اللي بننبط فيه. ها سيارتنا هنا طابقه. هاي سيارتنا الثانية. هاي سيارتنا هنا طابقه حسوني. ها هاي بس بيضة، هاي هم بس بيضة. وين الفندق مالتنا؟ وين الفندق؟ اقر هو. لا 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 يا بابا، لا لا لا. هذا ها بعد وين اقر؟ هذا الاخضر. ولا يا. في قاعدة في شباك هيك داير من علي. هو هنا هذا الاخضر. ايه بابا، مفتكر كذا تريد ترجع للموقع لما الفندق في قاعدة حتى اول ما تتكلم. اي ما هو هذا هم نفس الشيء، الدرج والقعده من هناك من ذيك الجهه، من ذيك الجهه. ايش فيك؟ يلا هسه شو وينه هيك احنا تقربنا للامام. وين هذا اللي حتى لما تقول هذا قريب. ها الفارس السياحي. ايه. مو سياحي، هو سياحي؟ لا، بس المهم هو هاي. والله ما شوف هذول المحلات اليمة ام العبادة. فندق. كانت تطير، شوف القعدة. كان شنو كان؟ كانت تطير. تريدون تتذكرون المقطع، رجعوا شوفوا هو. هاي القعدة صحيح. هذا يا حتى ذيك القعدة. وهنا كانت تمطر فطومة. شو حارة الدنيا. وشغالة. يعني هي مو باردة، مو شتاء. احنا تصير عندنا بغداد شتاء. ايه. هم هنا النجف. كربلاء هنا. الشمال. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى أخيك العباس عليه السلام. حسولي سوين نروح نبات بفندق؟ نروح لهن. فندقنا قديم. شنو فندق؟ شنو القديم؟ فندقنا الجديد القديم هذا. شنو فندقك هو؟ فندقنا القديم نروح فيه. لا. لا بابا، احنا نروح فندقنا القديم. ما نروح الفندق بعد، نروح للبيت. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى أخيك العباس عليه السلام. اللهم تقبل منا هذه الزيارة نيابة عني وعن والدي وكل من سألني بالدعاء. تعال خلينا ندخل بين الحرمين، تعال. وهنا بابا فكر فكرة كلش حلوة، كتب رقمه على ايدينا حتى خاف نضيع، نقول الواحد كبير يكتب الرقم مالت بابا موبايله ويخابره ويقول له على المكان اللي احنا بيه ويجينا بابا. شو تقولون، هاي الفكرة حلوة لو لا؟ اذا حلوة سووها جهالكم بالزيارة حتى لا يضيعون. والله أنا عندي هاي الفكرة حلوة، وأرجو من كل العوائل من تروح للزيارة تسوي هاي الفكرة حتى لا يضيعون جهالكم، بسرعة تلقونهم، لا منادى ولا تروح تفتر. اي بابا، صحيح كلامك، هاي الفكرة كلش حلوة، وان شاء الله كل الاهالي يسوون هاي الفكرة حتى من يضيع الطفل لا يرتبك ولا يبكي، بسرعة يلقى اهله. والشخص اللي يلقى طفل حيحاول انه يسأله رقم عندك فشي، يخاف هو يبكي وما يعرف الرقم، فيحاول انه يذكره. وشي اكيد ان شاء الله العوائل كلها راح تسوي هيك، لو تكتب بيدها، لو على شكل سوار تسوولهم، لو على شكل باج. هاي يفيدكم بالزيارات، الكل واحد عنده اطفال تفيده هاي الشغلة. اذا عجبتكم هاي الفكرة سووها وترحموا لي، وان شاء الله تفيدكم هاي الفكرة. صل على محمد وآل بيت محمد. يا الله، اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. السلام عليك يا أبا الفضل العباس، السلام عليك فضل العباس. يا الله، اللهم صل على اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. روح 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 روح، قبل قبل قبل. مثقفة بهاي لو بذيكه؟ ها؟ بهاي؟ وذا بذيكه؟ هذيك هناك يا معود. ها؟ والله؟ والله عمي انتم تفتهمون، يلا روح قدامي، والله روح. هنا هنا. هلا، لا تغمض عيونك. شاشو غير هاي الشمس. يا معود لا تغمض عيونك. لا ما يصير، مو حلوه. العربان. تعال علم ال الحسين، يلا علم ال الحسين. هاي شنو هاي، وجهك مظلم صار، وجهك مظلم. امشي امشي وانت ما تصور، امشي. وين هاي وقفت تطلع. يلا ريحة جلاتين. شمين ريحة جلاتين؟ وين شمين؟ خاف واحد منا مشتري جلاتين. اكو جلاتين عندنا بابا؟ لا. ليش ما رحت زرت انت؟ على حجم هالتلة. هوسه؟ هوسه مو هواي؟ حتى مو. فطومة نروح. فطومة فطومة اي شنو تبقين هنا؟ يلا امشونا امشوا. ها عسولة شو تريدين؟ ها؟ منها يلا ها سنة. ها؟ يا تريدينها يا هي يا هي شلون؟ هاي بنية هاي؟ يعني شنو؟ اي. ايه يلا اعطيها هاي البنية. يعني شنو؟ شكرا. يلا يلا مشينا. وين عسولة؟ طيب لا تطير منك لا تطير. شدها لها شدها لها، تعال تعال شدها لها بيدها شدها لها بيدها. عافية بالسبع، شدها زين. حلو بعد ما تطير. هسه مشدودة. ها شنو هاي بنية؟ هاي بنية. يلا هسه بعد حتى لو تضيع عسولة نعرفها من النفاخة، مو؟ بعد ما تضيع. حسوني حسوني المقطع شنو فايدته سويناه؟ ها؟ حتى لا يطلعون الجهال. اي عافية، حتى من يضيع الجاهل يخلون له رقم تليفون بيده، خاف يضيع يتصلون عليه. وانا جماعتنا ضيعناهم. تعال شو اشتري لهم؟ من هاي؟ تريدون من هاي؟ تريدين فطومه من هاي؟ شاكر. روحي روحي روحي، خل نضيعها، خل نضيعها، خل تولد. حسون الطف. ها حسون، ها تعبت؟ ها وانت شوي قلت تعبتي؟ الكبار من هذا الكبار حد ليش من فوق من فوق. عوفيها هديها. هاي الزعلونة. شو الزعلونة؟ منا. فطومة هاي الفراولة هذي عوفيها عوفيها خل. شويقة شو تريدين يا شويقة اصغر وحدة. يلا يا تريدينها. ها فطومة هسه هاي نروح للبيت بعد شبعتوا زيارة؟ لا بابا، اخذنا المدينة الزهرة راح نظلم الدنيا ما تشوف. اوه هم صحيح والله. هسه بيت ساعة؟ الساعة ب6 تقريبا صار الساعة ب6 بعد ما لحق. يلا راح ناخذكم مدينة الزهري وتباتون هناك.